سمعتوني العزاز؟ ماجدة مجيدة مرحبا اختي. حسنية سفرية مرحبا. قلت لكم انا بنتي قالت لي امي، انا امي دبرت لك في الحبس وربي نجاك. رشيدة الأرملة مرحبا بك. مرحبا بك. انا امي دبرت لك في الحبس وربي نجاك. انا قارية امي يديرها بيا سوا واحد وكانت غدار بيا. اللي تنقول لك دقري، قالت لها دقر لي بنتي، حتى بنتي كتقول لي دقري لها بنتها. يا قلت لها والله لا ذكرتها. كيسولوا كلشي، كيسولك باش تحكمتي. تحكمت بالبراءة. تحكمت بالبراءة، تحكمت بالبراءة. كلشي تيزغرت. زغرتو. الو الو. بليسية وجدية. هانا تقلي، شد لها كنزه. قبل ما عساه. سلام على الصباح إلى جا سيدنا محمد، الله مع الجاي العالي. الحمد لله على سلامتكم من عندنا، الحمد لله على سلامتك، الحمد لله على سلامة نياتك. واش غنقول لك، الحمد لله وما ضاعش حقك، الحمد لله، وكلشي كيبغيك، والله يطول عمرك ام نعيمه. يلا. شكرا اختي. شكرا اختي كنيزتي، كنيزتي. يلا اختي بليسي وجدية. ايوا قول لي باش نذكرها. شوف كي ردت لي التليفون يا زوجي. هي بدات صافي، حنا كنساو. عاشقة الحياة ساهية. عاشقة الحياة وخديجة الجماوي. خديجة الجماوي. حتى هي صيفط الصبير. وانتم باركوا ليا، انتم باركوا ليا. شكرا اختي خديجة الجماوي. يا انتم باركوا ليا، انتم باركوا ليا، وراني مدعية وباش تبرد الكية. واتي الندى. شكرا اختي نور. نور الله يحفظك. فرح يومية تيمة شكرا لكم. داروا 1000 like. داروا 1000. بنت ام حليمة مرحبا بك. شكون بنت ام حليمة؟ بنت خواتات. خت الخواتات. بنت ام حليمة ما جيتو عندي، ما سولتو فيا، ما ها. المهم اخوتي. الو. وادري صافي. اميات. يوميات ام اميره. تحية لام اميات ام يوميات. يوميات ام اميره في مارسيليا. الله يخليك ليا، الله يفتح لك الباب، الله يجعل ربي يسقيك ويغنيك. شكرا العزيزة الغالية، شكرا شكرا العزيزة الغالية. سيمو تركيا فاطمة الناصر. فاطمة كياسين القنيطري خويا مرحبا. مرحبا بالسياسين. منوعة بوشا قدوري مرحبا. ام عبد الله مرحبا بالجميع. الاسماني وين ما بكيت عليك حبيبتي، انا حزينة جدا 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 جدا. سعيدة عمران مرحبا. الاسماني اختي مرحبا، الحمد لله على سلامتك. مرحبا. انا قلت لكم ما تصونيوش عليا. دابا انت ما تشوفيش في التليفون صافي نسايا ما تبقاش. ايمان باري مرحبا. مرحبا بختي ايمان، مرحبا بك اختي. يلا خوتي ديروا لنا غير 1000 like ونهضر. ديروا لنا لايكات اخوتي، اللي دخل ما ينساش ال like. ما دايريناش ال like. البوزيان بديعه راهم طالعين. صابرين طورينو مرحبا بك. مرحبا بصابرين طورينو. خوتي ديروا لنا لايكات، واش بغيتو تقولوا لنا ما قادانيش. عايشه عمري، ها كتبارك لي عايشه عمري بالليموني. الله يخلي لك بنيتك. يا ليموني ودويتو كاع ما ميتوني، يا ليموني راكم دويتو ما ميتوني. خالتي لطيفة نرمين مرحبا. تحية لاله لطيفة نرمين. الله يشافي لك بنيتها. عايشه عمري، الله يعمر قلبك بالله. خالتي زينب عاكف الله يحفظك، قالت لك الف الحمد لله على السلامة غاليتي امي نعيمه، ان الله موجود. والعداو بالاحمر وبالاحمر بالاحمر وخلاك تعرعر واقول لها يا بالاحمر. الحبيبة باركت لي بنيتي زينب، الحبيبة باركت لي بنيتي زينب. سعاد سعاد مرحبا. الحبيبة باركت لي بنيتي زينب، الله يشافيك. الله يشافيك يا حبيبي، ادعيو مع زينب. عايشه عمري الله يحفظك ويخلي لك وليداتك، وفوضوا امري لله. ديروا لي 1000 like باش غندخل في صلب الموضوع. ها هو كيتما عزيز المرضي. عبدو السلاوي مرحبا. عبدو عبدو. ام قيوم. هوا كيتماشى كيعروق المشماشة، هوا كيدونسي، اللي بغا يتسطى يجي. مغربية في الامارات، ام طه الله يحفظك، مرحبا. سعيدة عمران. اللي ما عزاني. الو، السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ اش كتعاودوا؟ شنو اخباركم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الظروف ان شاء الله. ايوا اختي، شفتوا تيرشرش، انا الوحيدة اللي ما عندي زهر، انا الوحيدة عمر شي واحد ما لاح ليا شي دولار، انا الوحيدة اللي عمرني ما شميت ريحه ال super chat، انا الوحيدة التي اعاني. شوفوا يا اختي، كل واحد وزهرة سبحان الله. ملي هي ام نعيمه ما كنتفرجش فيها انا، normalement tu sais حنا مكونيكتين مع عالم اخر. دابا ملي كاينين هاد القضية ديال ام نعيمه كيطلعوا لي فيديو داكشي، شفت شي مقتطفات، نقولكم متعين مع راسكم، والله الا مبرعين ومتعين مع راسكم. السينما فابور، كلشي فابور. ايوا اختي، ما عندي ما نقول لكم، سعداتكم. دابا السؤال، علاش انا مسكينه ما عنديش الزهر؟ علاش انا عمرني ما شفت شي دولار من عند شي حد؟ علاش ما كناخذش انا ال super chat من عند شي حد؟ علاش ما كتحاشيواش ليا؟ علاش ما كتديواش فيا؟ ويلي نعيمه اختي جات من ورايا وتدير super chat. لا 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 لا، لا، حشومه وعيب وعار. واخا دولار، ما عمرني ما شميت ريحه دولار مع عند شي واحد. واش غنقول لكم؟ اش غنقول لكم؟ اللي نقول لكم راه فيكم هذوك الناس ديال ال super chat اللي كيصيفطوا لها يوميا يوميا كتاخذ super chat. انا ما باغا حتى حاجة، انا كنضحك. دابا دوك اللي كيصيفطوا ال super chat، علاش اللي ما يصيفطوش دوك الناس اللي ما عندهمش اصلا، ما عندهم والو؟ علاش خصي ما تصيفطوش الناس ديال اللي كيربيو لهم الشاش والقطوط، عندهم les chats، les chiens handicapés، عندهم les chats aveugles، عندهم مساكن جيعانين مرضانين عطشانين محتاجين الفلوس. كاين اللي كتدي les chats ديالها، كاين اللي عندها 10، كاين اللي عندها 15، خاصها تديهم، خاصها توكلهم، تشربهم، تديهم لل vétérinaire، عندها التطبيب، عندها بزاف الاشغال، عندها بزاف الخدمة. علاش اختي ما تصيفطيش لهذيك المراة اللي عندها المشيشات والكليبات؟ احسن بكثير من وحده déjà عندها دارها، عندها وليداتها، عندها دارت فلوس، عندها كل شيء، عندها كل شيء. علاش نصيفط لها انا يوميا يوميا كدير لايفات وكتصيفط لها super chat؟ علاش؟ علاش؟ علاش ما عندكمش الطونطو؟ علاش ما كتفكروش؟ انا قسما بالله، انا ديك القناة ملي درت، انا دايرها شي 4 سنين سنة ولا 5 سنين، ولكن ما كنديرش الفيديوهات صراحة تقال. كان le but ديالي ان انا القناة ديالي تنجح، وبغا ندير غير المساعدة للحيوانات، وما كتبش. والخلصه ديالي الاولى اللي خديت من اليوتيوب، الخلصة ديالي الاولى ديالي صيفطها للمغرب، صيفطها لواحد عنده شي 30 مشه، عنده شي 30 مشه. الا قدرتوا تدخلوا عنده راه سميتو خالد كات، خالد كات CAT. هذاك مسكين عنده غير واحد الحتة في درب السلطان ومجموعين فيها المشاش. هذاك كتسمى المشاش ديالو، كيجي عندهم deux fois par jour، الصباح وفي العشيه. عنده بزاف الرضاع، بزاف المشاش، des bébés غير مليوحين، واحد الحالة يرثى لها. كيرضعهم deux fois، رغم ان les bébés خصهم يرضعوا 3 fois ولا 4 fois par jour les bébés. اللي ما كيعرفش l'histoire ديال les comment ça marche مع المشاش، المهم ما علينا. سميتو خالد كات. هذاك اختي راه كيتهلا في المشاش وعنده موطور بحال هذاك، راه خصو طوموبيل وخصو اللي يشري ليه دار. بحال هذا اللي خصو يدعم ويجمعوا ليه الفلوس ويشريو ليه دار تكون في السفلي، لانه عنده 30 قطة في الشارع. كيوكلهم ويشربهم. وكاين اللي دابا ولاو الناس كيساعدوه، كيصيفطوا ليه شي الفلوس، كيصيفطوا ليه الماكله، كيصيفطوا ليه الدواء، كيصيفطوا ليه، ولكن c'est pas assez. واخا ما عطاوش ديري c'est pas assez. علاش ما تصيفطوش لهاد الناس؟ علاش تصيفطوا وحده جالسة كتعوق كاع النهار، هي تعوق كاع النهار، هي تبكي وزيدينا بالبكا هي وبناتها. بغيت انا عارفه علاش كتبكي وتبكيو على عمركم وصحتكم. اويلي الفلوس كتشتت وباركين على البكا. لا حول ولا قوة الا بالله. ويلي كون كنتو تلوحوا لي انا دوك الفلوس، والله كون راني درت بهم، كون درت بهم ملجأ. كون كنتو تلوحوا لي قسما بالله كون درت بهم ملجأ. نزيد من عندي ونجمع من عندي ونجمع من عند عائلتي وما نخلي ما ندير، وكون درنا بهم ملجأ. حنا كلنا حنا اليوتيوبرات نديرو ملجأ للحيوانات. وسيروا عطاو امي نعيمه كاع مالنا ياك لاباس؟ ويلي عايشه بالبكا. بسم الله الرحمن الرحيم، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، لا حول ولا قوة الا بالله. ترش رش ترش رش. عمر عمر كتعبد عمر، ناري على بشر كيداير. لا حول ولا قوة الا بالله، الله يستر. الحقيقة انا ما بغاش ليهم الحبس، والله ما بغى ليهم الحبس. مثلا يقدروا يديروا معاهم شي حل ولا شي فدية، يعطيونا شوية فلوس ولا شي حاجة ولا في حقيقة صعيب عليهم، ولا شي يأدبوهم شي حاجة تكون قوية. انا ما بغاش ليهم الحبس، الحبس صعيب، الحبس صعيب. ولا يحيدوا لهم قنوات pour un an par exemple، لسنه كاملة، حتى تعودوا مزيان على يتكلموا بشوية وبالاداب لانه تا خصهم يعيشوا صراحة. ما يمكنش الناس ما عندها لا خدمة لا ردمه، خصهم يعيشوا. Anyway انا ما باغاش ليهم الحبس، والله يسر والله يجيب التيسير. هادشي ما كان. Alors peace, I love you all, bisous, bye bye.